السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازي حضراتكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اولا وانت قاعد في الطوارئ كده جالك مريض بينهج مصدع جامد خالص، الدنيا بتلف بيه. آه، الدنيا بتلف بيه، عرقان جامد جدا، بيقول لك انا دايخ، انا مش قادر اخد نفسي، انا يعني حاجات كتير جدا من الحاجات ديت. اول حاجة انت بتسألها للمريض ده: انت عندك سكر؟ هقول لك اه انا عندي سكر واخدت العلاج بتاعي النهارده. عسلامة. اخدت العلاج بتاعي، بس للاسف انا ما اكلتش، كنت مستعجل جدا، حصل ظرف قلت هاكل فما اكلتش. تمام. اول حاجه انت بتعملها للمريض ده او بتقدمها للمريض ده بتكون ايه هي؟ اول حاجه بتعملها يعني اول حاجه طبعا من اصول السكر بتاعه اقل من 60، يبقى لازم في تحرك سريع منك، تمام، علشان تلحق المريض ده ما يخشش في اي مضاعفات اكتر من كده. تمام. اول حاجه بعملها بديله، اول حاجه نديله 100 سم جلوكوز 25%. تمام. واستنى شويه بخلص ال 100 سم دولت، بعد كده نديله 10%. تمام. جلوكوز 10%. تمام. وبعديهم 500 صلاين. تمام. ونقول للمريض ده لازم تاكل سندوتش، تاكل باكو بسكوت، تاكل اي حاجه من الحاجات ديت. واتابع المريض ده، مش ان انا اقول له كده واقول له انت بقيت كويس وخلاص روح. لا، ما ينفعش. بعد ما ياكل البسكويت ده، وبعد ما نديله بعد السلاين والبسكويت، تمام، اطمن عليه. لو في امكانيه في الطوارئ او في المكان اللي انا شغال فيه، لو اعرف اعمل له ECG اطمن على الهارت بتاعه، تمام، واطمن على ضربات القلب والحاجات ديت. لو اعرف اسحب له الABG اطمن عليه بزياده، اشوف الدم والحموضه والحاجات ديت عامله ايه. ده لو في امكانيه. ما فيش امكانيه او ما امكنش ان انا ممكن ان انا عندي الECG او الABG، تمام، عشان اطمن على الحاجات ديت. تمام. هشوف له السكر بتاعه عدى ال 90، ما اسيبش المريض وسكره 70 او 80. 90 ده ببقى انا برضو مطمن على المريض، بس برضو يعني ايه، بقول للمريض وانت طالع بره لو تقدر تجيب مثلا سندوتش تاني تاكله، تجيب بسكويت، تجيب حاجه زي كده تاني تاكلها. المهم ان انا ما اطلعش المريض من عندي الا وسكره مثلا لو اقدر، انا لو عندي امكانيه ان هو يستنى عندي شويه في الطوارئ، يبقى سكره مثلا من 100 ل 120. 120 دي حاجه كويسه جدا جدا جدا. انا اسف والله الزور وجع لي جدا. دي حاجه دي حاجه كويسه خالص خالص خالص. لما يسكره يوصل ل 100 120، انا اقول للمريض ده اتكل على الله روح. تمام. وحاول بعد كده ما تاخدش الانسولين او ما تاخدش البرشام. احنا عندنا برشام الاماريلو والحاجات ديت، حاجات بتنزل السكر جامد، في غيرها كتير جدا برضو من ادويه السكر. لازم المريض او اي مريض ياكل، ياخد الجرعه بتاعته وياكل. ما ينفعش يسيب نفسه، قدر انه سكره واطي وخد الجرعه ومشي فعلا زي المريض اللي جه ده. ايه اللي هيحصل له؟ هيخش في مشاكل جامده جدا، ممكن هو مش متخيلها. لكن انت كطبيب او كممرض فاهم، بتفهم المريض ده والله انت ممكن يحصل لك مضاعفات كذا وكذا وكذا. يعني اول حاجه لو جالك الطوارئ وفي حوادث كتير والدكاتره مثلا مش فاضيين، او انت عندك خبره كويسه، او بتاخد راي الدكتور بتاعك في الطوارئ، اول حاجه بتساله سؤال واحد بس: انت بتتعالج من السكر ولا لا؟ ده السؤال الاساسي. في بعد كده الضغط بقى، في علامات الحيويه انت بتسهله الحاجات دي كلها، بس السكر ده بيوفر عليك كل حاجه. واول حاجه بتعملها له بعد ما يقول لك انا اخدت علاج السكر وما اكلتش، بتعمل له بلاد جلوكوز او بلاد شوجر، بتشوف البلاد شوجر ده عامل ايه. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو بتاعي، واتمنى اللي يستفاد من الفيديو يشغله على قد ما يقدر. يعني حاجات مهمه جدا وحاجات بسيطه بتفرق معانا كتير والله. ومعظمنا حتى في بيوتنا احنا اهلنا بيتعرضوا لمواقف زي كده، واخواتنا مثلا ما بيعرفوش يتصرفوا ازاي. فبتبقى معلومه بسيطه بس بتنفع ناس كتير جدا والله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.